اشوفه. نلعب على الارض يا كلاب. والله انا على هالكل هالسفن ما واحدة ما قدرت اذبح. لا سفني اقول لك لعب السفن غريب يا اخي. شو خايس والله انبطت كبدي الصراحة. قلنا لك خلينا نطلع تبي. لا انا قلت بشوف بس بسوي التجربة وسويتها والله. سويتها يعني خليتهم ينحاشون من الجزيرة مالتي وبنيت سبع قاعدات بحر. بس اذاني بالسفن، لكن لما قاعد ينزل ارضي ما قاعد ينحاش. تدري لو انا جيش غير اللي انا ماخذه تو الروسي يمكن احسن، لان انا طلعت 7 قاعدات وطلعت 7 سفن بنفس الثانية، بس سفني خرطي. يعني لو السفن مو خرطي كان الوضع بالسليم، بس لا والله خرطي. هذه المرحلة تمشي على الاقل، بس فتحه بالنص وسايتين اللي انت بتصورها. ما اسمع. من قال ما اسمع سمع. I know here. من زين تبوني انا اركز على ال archer ولا انا على جمال ومنجنيق؟ يعني تبون نحدد ولا يومي؟ يعني قام ما ادري وين راح. هذا وين راح؟ فجأة حسيت نفسي قاعد اكلم الكرسي، ليش؟ لاحظت راح تجيب لي عصير مانجا. عصير مانجا يا المانجا؟ اي والله. من ناحية الحين نشوف احنا اللي ضدنا فرنسا، England، منغول. ثلاثتنا مع بعض نكون اول شغلتين نسويهم tower ات. اسمع، tower ات و spearman. لا شوف، لا حبيبي ثلاثتهم جايك حصن وجايك شو اسمه. هذا الشيء، هذا ال tower ات وما هذا خالصين منه. الحين قاعد اكلمك من ناحية الجيش. الجيش اطلع على كيفي ولا تبون اتخصص بشيء معين؟ لا خلصون. انت شنو؟ انا عثمان. وال archer عندي اقوياء. بس هذا شغلك. يعني ما راح اطلع فرسان؟ لا تطلع فرسان. كلام رجاله؟ والله okay كلام رجاله، بس يا اخي consequence يعني. شنو؟ Translation. ال consequences على حسب المصيبة اللي راح تجيك. لا هو حسب كرواسون. انت لو تصور عيدان بس من البداية احنا بخير، هذه number 1. شوفوا انا بحط ببديها بسور خشب على السريع. انزين اعطوني دقيقتين بس عشان المغولي بس لا يأذينا. يلا حبيبتي بلا منده بلا بنده، اهم شيء. خلاص انا اسوي الطابوق. Okay مو مشكلة، انت حط قدام انا يمكن احط وراء، يعني عادي نتربل السور. انت خل السور مالك الخشب ابعد نقطة بالفاصل. بحطه علشان انا ورا الجبل والجبل. اي okay. بس جبل ولا يبل؟ اليبل، بس اقصد اقصى شيء. الذيب المليق. الحين هديت حياتك وهديت الغزلان، لاحق العامل المالي ليش؟ يمك غزلان صدق ذيب مالك داعي. اي والله شفت شلون؟ والله هد في قدامه غزلان، هدهم ولاحق العامل مالك. انا الحين بس ببلش بال شيء حلو الازرق. ها؟ الازرق لام شيء حلو وراه. انت قلت لام شيء حلو لحقني ذي. ايه هذا هو. ذبح حمود، ذبحه وراك حمود، ذبحه. هو ترى يمشي مسافة معينة بعدين خلاص، اذا هذا ما يروح يتنح. 看这边平静中。啊，平静中。 يكلمونك بالشات ايضا. شفت لعبه The Devil in Me؟ اي راح العبها ان شاء الله، بس بعد God of War. شباب شباب شباب، صدق راح العبها بعد God of War ان شاء الله. Okay، شي نظامه. Okay، شنو؟ شوف داز وايد عمال داخل. هذا هاجم بالعمال. اي والله صدق، هذا احسن مسوي throw حق ال game. ذاك راح اطلع انا الحين رماحين. سريع سريع. هو لما يسوي شيء يفكر شنو بيخرعنا يعني؟ ايش دراني؟ هذا ما يدري احنا منو. شكله ما يدري. ترى تكفى عيدان، اذبح الذيب عيدان. عيدان زين زين زين، انا طاقتي مولية، ايش فيك؟ والله جمعت خرفان حق 10 عياد. اي انا شفتك. يا حليلهم قاعد يمعمعون. لا لا، المغولي الكريه، استغفر الله. عاد شويه واخلص السور. طلع الاخضر، طلع. مو هذا هو سوى throw حق اللعبه. الحين ربعه يطلعون. هشاش مش هشاش. كان يكتب لهم هيروغليفي، ايش عرفه؟ قاعد اكتبهم انجليزي بس نسيت احوله. في فارسين دشوا light. انا مطلع شو اسمه. بس بنسوق وراك حمود. سولف عنها ما ادري شنو هي. بس دقيقة. مصعب، انا لعبت الثلاث اجزاء الاولى من هاللعبة. هذه الجزء الخامس، راح في عندي الرابع والخامس. كل واحدة طبعا غير عن الثانية. انا لعبت اول ثلاث اجزاء كاملة وكلهم منزلين باليوتيوب. شيك عليهم حلوين. ولا ايش بك؟ كم واحد دش حمود؟ اثنين. اثنين؟ هذا اللي انا شفته. يمكن فوق السبعة انا ما افهم شيء. خلاص حاولوا تذبحونهم، بعد شنو اسوي؟ حتى ارشر قاعد يدزون عند الباب ترى، يعني انا حيل تاذيت عشان بس احط السوق. ادري كم عامل راح. هم ترى بيطلعون من ال game بس قاعد يحاولون يمكن يفوزون، عرفت؟ ادري. بنات الصوت. طلع. منو طلع؟ هذاك الاخضر قاعد يطالع طول الوقت. يعني على امل عرفت؟ ايه. ليش report؟ والله صح يستاهل report. امانة يستاهل report. ايه. ترى انا ما الحين ما اشتغلت بالصخر، ها الموضوع عندكم؟ عند عيدان قال لك انا اسوي. انا اسوي. اذا هذا قوله عشان اشتغل بالصخر. He left because you were a higher level for him. زين خير يا طير. رايح حمود شيك. ادري ان احنا قوايا بس يعني يجرب ايش دعوه. That's a good excuse. Oh my god. Yeah. Delivery حمود delivery. Hey, one English all the time. اي تعال يا الصيدة تعال. يلا الحين بدز عشان ابني هذا. يعني انا ودي احد شوي يساعدني قدام ترى. okay الحين جايك الحين جايك الحين جايك. المهم ماتوا اللي كانوا داخل. والله ما ادري، انا ذبحت اثنين. ماتوا ذبحتهم. شوف. كنت طيب. خليك واقف تحت العش هذا خلود عشان لا يبينون جيشك. 您需要什么？俺们村民需要继续。在农田工作中，伢子准备好，将影片继续。俺很高。拿会敌。 انا بس لو وصل تطويرتي الثالثة راح اكسر اللي قاعد يطلع archer، اطلع المدرعين مالوتي ما راح يقدر. بس ما قاعد يعني تصير لي فرصة صراحة. 干得漂亮！有工作。大家准备拿会敌。准备完，您需要正在移动。是的，您好，拿桶行粮。有工作。是的，村民在此。 ترى الباب. 村民准备就绪，票告丢。 دفاع دفاع، ما يقدرون يدشون. 村民在此。他会认到他。大家准备。 يعني عيدان هديتك المكان ما بنيت الا فوق برجي. ترى انا قاعد احط random، ايش دراني اذا بنيت فوق برجك؟ يخرب بيت ال random اللي انت فيه. شوف النقوشي. سبحان الله. استغفر الله. 列队，打猎，骑兵就是的。 شوف هذا وين خاشهم. 命令来了。 يا عمي انت سيلاني ولا تركي انت شنو؟ 您好，马上去。村民准备就绪，票告丢。 准备干活，命令来了。准备干活。拿有工作，拿坏干操他。您需要什么？他会更好点。拿笔换。听好。在此，马上去。干得漂亮！拿词就干活，词就去。拿坏干草他，村民在此。还米建造。村民在此。拿词就干活。您需要什么？挺好，挺好。练练来了，那就出发。是的，您好。还米建造，他会更好点。有工作，他会更好点。好像拿词就干活，还米建造。哪喜欢？哪喜欢？是的，您好。俺们村民需要提醒。欺骗，一出去！欺骗，动起来！شوف شوف شوف ايش قاعد يسوون هني. 现在我死 QQ，遭到攻击，欺骗就是。欺骗已就是，是的。 قاعد يجهزون حق هجوم شباب، دشوا وياي. إيه. يلا. خربنا خطتهم مساكين. 村民准备就下，票到丢。是的，您好。听好。拿词就干活。 شباب ترى جيشي مات، وينكم؟ يلا يلا. 村民在此地干活，有耕作。村民全 عيدان شيل برجك هذا، شيله. هذا؟ ايه. وانزين ليش؟ بحط سور صخر. الخشب راح يأذينا ترى، وايد راح يأذينا الخشب. بس احموني على ما ابني. 建筑已完成，不错。长毛兵，举起长矛，为王洗礼。大家听好，动起来有心了。该干活了。马上就建造它。要做些什么？准备执行命令，村民。是我前往下一地点，村民。يا رب. 我很快就能建造好。这就该干活了。准备继续工作。命令时间到。奉命采集木头中。好的，需要做什么？需要做些什么？命令时间到，去往农田。 لمو. 大家注意，农牧我大家听好，马上就建造它。我会为您建造，我很快就能建造好。我会为您建造一座建造别墅的建筑。您的指令是？大家注意，这座建筑会被修建好。迈开步子，有剧本。大家听好，命令时间到了，马上就建造它。 شو الوضع حمود؟ okay كذي؟ إيه، الوضع وضع okay، الوضع okay. الوضع okay، بس ما اتفقنا احط سورين. يعني ما في game تريحوني من السور يعني. انت حطيته قبل لا انا احطيه. لانه وايد بطيء. هو وايد بطيء، هذول كانوا قاعد يهجمون، انا لما دشيت كنت بسويه لقيتهم هني موجودين already. تأخرت عن تطويره ترى بسبة الاشياء اللي يعني اللي قاعد تصير، نطروا علي شوي بس. عادي عادي عادي. 继续工具。好的，需要做什么？我很快就能建造好。需要做些什么？该干活了，我这就去采集木。该干活了，准备行动，长矛兵。该干活了，我会为您建造。好的，需要大家听，该走了，大家。明白。我会为您建造。要建筑已完成，看着不错。大家注意，知道了。一座建造别命令时间到。好。拿起勇气，长矛兵，准备就绪。我做到底。就能建造好。有给这名骑兵的命令。长矛兵，举起长矛。需要做些什么？大家注意，吃饭，大家。该干活了。好的，奉命动军。我很快就能建造好。大家听好，马上就建造它。自己意愿是什么？我准备好听命行事了。一座建造你意愿是什么？知你水愿。拿起兵刃，绝不会提你。已建好，工程准备。工程 K，取法中。工程 K，全员准备行动。长矛兵，攻击长矛兵，拿起精心，去矛钢钉。我们在这里，兄弟。长矛兵，如你所愿。拿起勇气，工程 K，全员去法中。给你工程 K，工程 K，服从指令中。准备行动，长前进。是长矛兵，举起，我会叫住。 انا دشيت ها. 准备好， يا. 命令来了，我们走，兄弟们。长矛兵，打起精神，与您学院。工程 K 就是准备行将自己四处士兵，兄弟们。长矛兵，举起长矛，让他们领体工程 K 已就绪。发射工程拿起勇气，长矛会王兄弟。长矛兵，打起精神，举矛杠敌。遭到攻击！已准备突击。快马加鞭马，兄弟们！已经好，工程准备，已留铁指令。工程 K 准备接受命令，摧毁中。陈来的兵，起义！大家注意，投掷物来袭，您有何吩咐？正准备升级。 بس طلعوا. ايش حق تعبتونا؟ ايش رايك وين دشيت انا بعمقهم على طول. خليت هذا اللي وراك الطق، انا راح اكسر مباني، ماني فاضي. شوفوا هذا اخر game اصور. عيدان ترى الغلطه منك ها. مو okay، ماكو مشكله، okay صح كلامك. يعني المفروض انت تصور ما يخالف. حمد حط الخشب وقال لك بالبدايه عيدان صور بسرعه. Okay، شاء next time. ال game اللي بعده. انا من اول ال game وهم مأذيني بال archer وما شنو. معلش يا baby، معلش يا baby. Next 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 next. وعليكم السلام، هلا كلام ولا هلا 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 صديقي، و welcome. وين اختفيت يا كلام؟ وين اختفيت؟ الكاكاو احسن من والله الحمد لله تمام، انت اللي شلونك؟ شو اخبارك؟ طمني عنك. اذا في احد يبي كاكاو يروح هو يشتري. ها هلا ابو خالد، هلا بالشباب الوحوش. طبعا يصير بعد. Welcome اوبيتو. شباب الحروب موجودين. هلا هلا هلا، شلونكم؟ في 3 في 3 وش رايك؟ لا انتم وايد اقوى. في شباب يبغونا 3 في 3، تبون شباب؟ حاطه just chatting، تصدق نسيت؟ في شباب. انا عادي العب بس بشرط واحد. شنو؟ لا الحين لا تفضحنا، قاعد يسمعونا. تفضح الخطط من الحين؟ 3 ضد 3. بثك اللي فضحنا. 3 ضد 3. يقول لعبنا يفشل، ساحبين من زمان صدق. احنا نفشل اكثر منك، خلها ساكته. بس ما في وندر شباب، ما في وندر. ما والله من زمان شهور ما لعبنا. يلا ودك نلعب وياهم؟ يلا فوقه، ما عندي مانع انا. يلا يلا فوقه، يلا يلا يلا. بس اذا لعبتوا ما تشوفون الشاشة مالتي لو سمحتوا، ما نبي غش. عيدان لا سكر الشاشة مالتك، سكر. شلون اسكر؟ اسكر البث يعني؟ شو؟ بس خل خل جمالك بس. اوف ايش دعوه؟ يعني easy تفوزون علينا. لا حبيبي انا اعرفكم، لا تقعدون تكذبون. شوف ترى هذول كذابين حمود، يقولون نحن يعني تفوزون easy، ما ترى هذول يلعبون لعب، هذول يلعبون لعب. ولك صايدهم، وانا كنت العب وياهم قبل، ولك يلعبون. اذا يلعبون حبيبي مو حلوة يعني. لا شنو مو حلوة، اهم احنا نلعب يعني، بس نتعلم نشوف خطط جديدة، ليش لا؟ زين بس انا عندكم دقيقة بس حمام وكرامة. يلا يلا وقف ال search يا حمود. وقفته من 3 ايام. صدق؟ ليش انا اللي عندي للحين؟ تو يطلع يتكنسل. بالعكس احنا نبي نعرف خطط جديدة منك. ها قاعد تلعبون انتو؟ لا لا كمل لعب. يلا انت خلود بعدين دش مرة ثانية. نلعب ترى احنا تقريبا شبه يومي نلعب يا ابو خالد وكلام واوبيتو. اذا ودكم خلاص حياكم ال server. الصديق الصدوق حمود، احنا كلنا موجودين. متى ما تبون دشوا قولوا لنا يلا ونلعب. ان شاء الله نلعب كل يوم فوقي. ترى لين الحين level 106، ترى 106 يعني مو لاعب شيء. 122 122 ترى احنا مساكين. انتم شكلكم 500 600. احط الدس حمود، حط ال Discord مالك بالشات. لحظة ال level ابو خالد هذا كلام، انت اشكر smurf. والله من زمان. لا لا صدمة، شكلكم صدق مو لاعبين من زمان. انا قاعد اقول انتم اختفيتوا. يومي يصير احط رابط عندك ولا ال bot بيشيله؟ لا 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 حط. انا ما اشيل الروابط، انا اللي اشيل الروابط مو ال bot حبيبي. Okay طبعا منو دش؟ منو حمد وين؟ ما اعرفه. انا اعرفه. لا والله قطعنا، نرجع قطعته وترجعون. ترى احنا قاعد اقول لكم شبه يومي نلعب، شبه يومي. صوتي هذا. حسابات جديدة. ايه ادري فيكم نصابين. والله شكلهم راح يزعلوننا الحين. تركنا اللعبة ولنا تقريبا اسبوع راجعين للعبة. غريبة ليش قطعتوا اللعبة؟ والله اللعبة جبارة، المفروض ما تقطعون. على الاقل ال rank، انا والله كل rank ما اخلي. الو Welcome back. يلا دش سو search حمود. شكله مو يدشون معانا ولا شنو؟ لا شكله قاعد يقول لنا لا كمل، شكلهم داخل game هم او شيء. بس اهم شيء انهم دسوا ال Discord الحين هم. بس انت حياهم الله مكانهم. بس انت شي قاعد تفتح خططنا الاستراتيجية اللي رايحة فيها. لا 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 عادي حبيبي، كل خطه تي وراها خطه. كل هذا. صحيح. حبيبي كلام خلاص الحين بنلعب احنا. اوبيتو يحدث اللعبة. بالعافية بالعافية، خلاص ان شاء الله ان شاء الله. اهم شيء انتوا دشوا الديسكورد علشان نتيمع ان شاء الله. لا شغالين شغالين، انا والانكي وشادو تقريبا شبه يومي نلعب. بعض المرات اونلاين يعني وانا قاعد ابث، وبعض المرات لا offline نلعب، بس شغالين يا شباب. راح اخذ فرنسا انا. okay اشكال فرنسا خيال على طول حمود انت. تدري بعد لازم اخذ اكثر دولة انا قوي فيها عشان اخرعهم. ايه الكرواسون. الكرواسون لو سمحت. الكرواسون نفس الخريطة تصدق؟ لا وع. انا راح اصور، انا راح اصور. بالحالتين انت راح تصور، ها سواء انا بالنص ولا لا. okay ما اسمع منو يخرع. تبي حمد ايش تبي؟ اطلع من حياتي، اطلع من حياتي. لحظة، حمد موجود؟ موجود ايه. وين اللي بيلعب فالورانت ويلا وشباب؟ انا اقول لك، تبي اقول لك وين؟ ايه انا توقعت صوب المريخ صح حمود؟ اوه وين راح؟ بلوتو وصل. والله نزلناها الحين علشانك حمود، نزلها اخر شيء. دراني مع اني انا ما احب اللعبة اصلا. الله يسامحك يا الله يسامحك يا حمد. الله يا ما قمت تدش عندنا الديسكورد ولا تقول شباب ترى اي طبعا انا وعيدان نلعب ايبكس، تقول لنا والله. شفت ايش يقول؟ يقول لعب مع الشباب، شوف لعب مع الشباب وسحب علينا. يلا ما يلا الله يسامحك. الظاهر من فوزات احمد، الظاهر بحطك توني بلشت العب بالصين لان ابي العب بكل الجيوش، فالحين حولت شوي الصين على حسب شوف الا جيش واحد ما تقدر تلعب فيه. ايوه جيش قلبي. الله اكبر الله اكبر. لا لحظة، شوف قاعد يقول ابو خالد اسطورة الصين، يعني راح ال base هذه راح انا بروحي ما احبها. لا لا خلها عندي ال base، خلها عندي انا counter ها. اذا نظامهم base حبيبي بالعكس طلع base، يجي جيب base جيب base. مصطافك لقينا واحد اسمه لما دشينا انا والانكي، طبعا اللي معنا ايه اسمه ميدار Q8، طول ال game اكتب له ها ولد الديرة شو يسوي؟ قاعد يتحرك يعني قاعد يهاجم من بكر. ها وحياتك ملوعنا كبده. حاولت اكلمه قاعد نلعب بس انا وحمود ترى ضد اربعة. شلون؟ علينا يعني اثنين طلعوا؟ يرد علينا عشان يدش ويانا، عرفت؟ okay. واحد مأفك ولا عبرني. عيدان واحد مأفك، الثاني شو اسمه بس قاعد يصور. هذا زين بس قاعد يصور. لا يصور نفسه. خايف على نفسه. وخرب علي السور، ما قدرت اني احط له. اي وانت صح حمد كان معانا قاعد يدعي علينا صح. تن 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 تن. اكيد واحد كويتي هذا اللي مخرنا. اسمه الانكي. الانكي اول واحد حبيبي، خلاص سويت update حق الراوتر. الله كيف والله. انا قاعد بخيطان حمود. حبيت القطة. القطة حمد يا قطة. عيدان حمد بتسوي خشب انت الحين؟ انا قاعد العب بفرنسا. فرنسا يعني شو؟ عادي كلهم عندهم خشب. لعبي يختلف بس يعني المقصد اني راح اركز على الذهب لان نظام لعب فرنسا يختلف. بس اكيد راح اطلع انا ورح حمود، انا ورح. بس خلاص راح اشتغل على الخشب. حاضرين. لازم نخسر بال game، ما اشوف ولا اي لا تلعبون. اي بطلع ال light. ترى الحرب ما لها شغل، ما لها شغل. الحروب الحرب خدعه، الحرب خدعه. اي الحرب خدعه. احنا نحسسهم ان احنا ما نعرف نلعب، عرفت؟ بعدين فجأة تشي بال game نصدم. تارارا، ديرارارا، ديريرا. طبعا اذا بيدشون معانا ال voice او شيء خلي يدشون الانتظار عشان اسحبهم، ها؟ إيه، اكيد اكيد. 骑马去。 يعني خروف ناخذه قبل لا تاخذونه. والله والله و12 خروف والله. أول مرة بحياتي اجيب 12 خروف. ايش دعوه؟ بالعادة كلها اشوفهم بالشوارع. حلوة حلوة. هالمرة صراحة طيب قلبي والله. حمود بتصور اول شيء قدام ولا لا حبوي عشان اعرف؟ احط لكم سور خشب ما عندي مشكلة. انت حط الحين خشب، انا اسوي هذا، لا تخاف خلاص. انا ادز عاملين اسرع. يلا. 准备就绪。 تدرون اذا ماتوا عمال ايش بسوي فيكم؟ You die, you die. انت die شجاع. ليش ما ضحكت؟ بسرعة بسرعة بسرعة، من البرتقالي من البرتقالي. انا البرتقالي، انا. بسرعة اشوه ياني الخروف اشوه. خرعتني، تبي تبوق الخروف مالي؟ مشكلة انا هال game مالي حظ، خروف واحد. احلف حمود. والله لا، مو يعني في ثلاثة. 锻造。 اوه شوف اللي وراي لو يموت واخذ خرفانه. ايه مسكين. انت هذا. ادري. شوف هالخروف ورا مدينتي ما لي شغل مدينتك ها. ان اي شيء شو اسمه. ترى انت قاعد تتعدى على الحقوق الفرنسية. حمود حمود حمود، تعال تعال تعال، خذ اذبحهم ذبحهم حمود اذبحهم، تعال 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 اذبحهم. ضيع وقتك ضيع وقتك ضيع وقتك، اذبحهم ضيع وقتك. ليش راح اخذ لحمهم؟ ليش اضيع وقتي؟ بس حرك scout ك خلاص. مشكور. حبيبي. مشكور مشكور. بس بالك انا مشكور. اسمي شو اسمه؟ تخوف. شفت؟ الجندي قلك، العامل قلك. 刚造东。 بس انا بحكم اني فرنسي حاليا لازم اسوي من هذا ولا يخرب بيته. كوثر ما شو اسمه. كوثر وانتي. يخرب بيته الثاني بندرته. يا دابا. 民彼得耕作中。 حمود وين شو اسمه هذا؟ هنا العامل غبي، انا شنو اسوي؟ هد راح وراح هناك. 骑马进。 骑马去。 لا صدق العامل غبي رسمي. 命令机，明白。你说，明白。敌人。 骑马去。命令。村民。看岛中。准备奏效。村民就下，看早。骑马去。雅汉高下。群必干活。 حط البيبان علشان الحين بي. زين. 是的，您好。村民准备就下，票告丢。 هذا من صدق ولا يستعبط؟ يستعبط، يضيع وقتك. 有工上。 村民在此。拿词就去裁决，他会变好的。俺们村民需要继续。村民准备 شوف عبد 就下 محمد ها 票告丢。 بنيته وخلصت. يلا. هل يعطيك ولا شنو هذا غبي؟ خله ثاني رايح له. الله يطق لين يشبع. لحد يبني يمه لو احصنتي. بحط قلاع بعدين تعرفون بعد نظام فرنسا. اوكي يلا. يعني وين بتنحاش؟ السور وسكرنا. والله لا اخلي الاثنين لاحقينك طول ال game. لا لازم يكون اسف، قاعد اطلع ترى، قاعد ابني السور هذا، بس هذول راح يبطون شبدي شوي. ما الحين راح طلعتين فارس مالك. 村民在此，俺会建造它。是的，您好。 هو كان مفكر انه يدش بس توهق، عرفت؟ ايه. وقفهم هني، خلود هني بالهذا عشان ما يبينون. 流氓分了，司令。 ايوه. 俺们占曲阳、于县。 قاعد اكشفهم هني انا تحت. حركهم نحاش. 就在附近。 村民在此。俺此就干活，俺会建造它。أوب أوب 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 أوب. دخل عمالك. ببني برا بعد. خبالي سور هني. لا لا لا. 走吧，村民。有耕造，听好，知道了，俺会建造它。俺很高兴，俺辞旧干换，还你建造。大家准备。 يلا تعال ابني عيدان بسرعه، ابني عيدان. اوكي. 村民，走吧。 كفو. راح يبي لي شويه بعد طابوق، لحظه. 起来，村民。是的，他会更好的。村民再动起来，村民。好，俺会建造它。准备干活，命令来了，他会更好的。是的，你好，俺 حمود داش عليهم. 做兵。 اتحرش. زين نسوي. 村民在此，好的，才管定。 لهم شيء يركضون ما وراي، عرفت؟ 俺会建造它。 بس مكونتريني كلر معي. ايه اكيد. بس كافي تحرش، خلنا 村民准备 شلون ابني هني الحين؟ 村民，他会更好的。命令来了，俺会建造它。 اذيناهم بما فيه الكفايه. طبعا ال scout للحين لاحق هذا من اول ال game ترى. ايه بس الكلب قاعد يكشف، هذا المشكله. مو تحاولوا تصيدونه يا جماعه. لازم خياله، لازم خياله. 听好，俺辞就干活。踩进木头雕。是的，听好，准备看环。 大家准备，快得木头，俺会切彩鬼，听好，他会更好的。俺会去采鬼。俺们村民需要提示，村民准备就绪。您需要什么？俺辞就干活。村民准备就绪，票告中。辞就去。 قاعد يبنون هني. 地球就驾，等等可以。现在接片。有请令，现在遭受攻击。命令来了，他会更好点。 اخيرا فكرت انك تطق. لاحظت؟ والله زهقنا. 听好，大家全部都冇头。拿持久战我您需要。有工上。 ويا هذا كلهم طلع رماحين. مسدسات حمود مطلع. راح اطلع انا ال crossbow بس المشاة عليكم. 请地看管。好的，爱干活需要做什么？需要做些什么？我会为你。需要尽在前往。我很快就能建造好。我应该会比我更来干活的。 انا بس ام على تطويرتي الاخيره. 需要做些什么？大家听好，我很快就能建造好。爱干活。命令时间到，马上就建造它。 ما اروح عند ذهب كبير الاقي عيدان موجود. 行情。 Yep baby. باخذ معاك عيدان، باخذ معاك كيفك. اخذ. Sharing is caring. 村民依旧是，我会为您建造。大家注意，是你。依您所愿。命令时尽在服从您的命令。马上就建造它。该干活也。好的，需要做什么？间到，需要做什么？我会为您建造。准备工作，村民。 قاعد يكبرون وايد، قاعد اكشفهم قاعد يكبرون. هذا كبروا. الكبير بيصغر. حلوة حلوة. أنا صار لي كم يوم قاعد اتابع باب الحارة، متاثر فيهم شوي. 需要 شباب من الحين اقول لكم احتمال بعد شوي ببني wonder، فشدوا حيلكم. شد حيلك انت. ما نبي wonder، ما نبي wonder، خلها plan B. ما ابي wonder. 大家注意，采光 طيب، ايش رايك حمود؟ 生活。 والله انا افضل القتال والدم والمعركة. انا انسان دموي. 马上就建造它。 您的指令是：做好服从准备， شو خوفو جن بي. 意愿是什么？ شنو يعني؟ ما ادري هذا قاعد يقول. 您的意愿会不会实现？我准备好听命行事了。 会继续工作。该干活了。 大家听好，命令即将下达，一座需要建造的建筑。 将指引 اخ دغدغ دغدغه. 我们要收到命令了。 顺从于美德。 是，我已准备听从指令。 集中注意力，命令即将下达。一座需要建造的建筑。 انوستا باستي. خرب بيتهم كلهم طالعين رماحين ولا كونتر لي صح، فبكثر archer انا. انا اللي راح اكلها شكلي. ليش؟ لا شو راح اطلع حمود. حاول تغير بعد، شو تسوي؟ 听候差遣，我会照做，我会听从您的命令。 你需要我做什么？我会 技艺高超，不准备接受下。大家听好，我们要收到命令了， 是 集中注意力，出发，不要胡闹了。 اكثر ال crossbow، اخليهم اكثر من 这就更好。 الخيال دام هم نظامهم كذي. اصدم اخلاقهم، عرفت؟ اصدمهم احلى. مم. 顺从。您的意愿就是我的顺从与美德是种福分。做好准备，兄弟们，弟兄们，让我们向前进军。我这就是。 انا حرفيا صاير اكثر شيء اكرهه باللعبة الخشب. ممكن حقيقة. I don't blame you. 大家听好，我 والله ينرفز ينرفز، يدغدغ دغدغه يا اخي. شباب اخاف اصدمكم. وندر. شوف، لا شوف البث وشوف على اليسار. يخرب بيتك. كم؟ بيتك. كم؟ هذيل 11، هذيل 19، يعني 30. اي 11 كان قاعد حاط عليها، انت متاخر عندك. طبعا لا ولا 38. اخ، وما خلى site بال game، بلعن خيرك. لا شوف للحين ما شفت انت اللي انا ابيك تشوفه. تعصبت على شنو زين؟ شو؟ 即将下达。 لان بس اللي انا شفتهم اكثر من 50 عامل. 187 عامل ما عنده ولا زق. 181 عامل. 集中注意力，命 عيدان حرام عليك نفسك يا اخي، حرام عليك نفسك. انت شنو قلنا نصير العمال بس مو شي عاد. 建筑。 شفت كيف؟ العمال شو عرفت الحين ليش العمال يحبونك. 村民动起来！大家听好，命令即将下达。是，我已准备。 يا عمي اي سيليكون انت الثانية. 听候差遣， اقول روحي واللي يرحم والدتك بس وانت ساكته. 您的命令将被 لا تسبين. 您的意志将指引我的脚步。啊，我会照做。奉命转移方向。 بس نجمع شوية موارد عشان نطلع لكم ال cannon، لان ال cannon شو يسوي؟ يدغدغ دغدغه. كشفت لكم الخريطة، تشوفوهم تشوفوهم. ولا تشوف التجارة عندهم ما توقف. الاخضر ولا الاخضر اتوقع. لا لا لا، مسوي wonder ما يقدرون يخسون. انا اللي راح اسوي ال wonder قبلهم. 将指引我的脚步。 تحدوني هم بال wonder. 需要我大家听好，我们要收到命令了。我这就建好这座建筑。好的，我喜欢。 قاعد اشوف في طق كنا. وين الصوت؟ ايه شوف، ها المدفعية، مدفعية قاعد يطقون هني. حمود خل جيشك، حمود خل جيشك. 技艺高超，富有安心。您需要我做，准备接受。集中注意力，命令即将下达。好，大家出发。您的意愿就是我的指令。 很好地完成了一个工作，很好地完成了一个工作。很好地完成了。技艺高超，集中注意力，命令即将下达。عيدان ويانا ولا شنو عيدان؟ وياكم انا. انت لا تشوفني ايش قاعد يصير. شوفني. I am ready حتى الحرب الحين. حمود بروحي ايش فيك عيدان وينك انت؟ شنو ويني انا خلود؟ زين انت وينك؟ وين جيشي؟ 181 عامل. شنو جيش يا خلود؟ مثل طلع جيش يعني؟ لا خلود لا تخليني احن عليك وايد، تكفى لو سمحت. شوف هني. قاعد تبني الحين. قاعد اقول لك. okay الحين تبني. 大家听好，我们要收到命令了，有目的地了，我们走。大家听好，命令集中注意力，命令即将下达。我这就建好这座建筑。 هم شنو الجيوش اللي قاعد يطلعونها؟ لاحظتوهم ولا بعد؟ مسدسات، طماحين، وخيانة. اوكي. 很好地完成了一个工作，不错的工作。شفت المكان الحين شلون صار؟ عيدان سكر هذا، عيدان تكفى. يلا. وابيك تكثر بيبان تكفى. اوكي. 集中注意力，命令即将下达。我会确保它变得很好。一座需要建造的建筑，我这就建好这座建筑。我会确保它变得很好。 وين مرة ثانية شو اسمك؟ 准备接受下个工作， اوكي. 正在进行修理。 第一高潮，不安心，正在进行修理。 第一高超，大家听好，我们要收到命令了。一座需要建造的建筑，是，我大家听好，命令即将下达。我这就建好这座建筑。受下个工技艺高超。大家听好，命令即将下达，我会听从您的命令。是，集中注意力，命令即将下达。集中注，好，大家出发。技艺高超，不容暗黑。你需要我做第一？是，我已准备听从指令。我依照您，大家听好，我们要收到命令了。我会确保它变得很好。已完成。 ممكن تبني wonder تكفى، لا تقهرني. والله قاعد اقول لهم ابني wonder ما يبون. والله قلت لهم تبي تبني wonder؟ يلا كيف؟ يلا الحين ابني wonder. قاعد تبني. ما اخذك مجنونة ادري. دان كسر هذه تكفى. وين؟ Okay. بنيت لكم ثلاث قلعات جبال لوي. 听从指 تفضل. 我已准备。大家听好，我们要收到命令了。很好地完成了一个工作。 ابني العكس، اذا ما انت بنيت wonder هم راح يبنون wonder. اي صح صح. الحين. عندي 179 عامل، توني ذابح اثنين مساكين. اخ. 技艺高超，不容暗黑。大家听好，命令即将下达。我会确保它变得很好。 بس تم. يكفي ال wonder 6000 من كل شيء. 6 ولا 7؟ 6. انا بالي 7. كا بنيت ال wonder. 我会确保它变得很好。 ايش فيهم؟ 出发，不要胡闹了。一座需要建， ها حوبتكم ما يبون يبنون ال wonder ليش؟ 我这就 شو اسمه قاعد يمرون شو اسمه Okay. 集中注意力，命令 Okay ابني مني. 我会奉命去做， ابني مني يلا. 我会确保它变得很好。 您需要，我们正在等待指令，村民。没问题。准备接受票，您需要我做。 大家听好，命令即将下达。大家听好，我们要收到命令了。 الحين راح يشبون هجوم لان ال wonder انبنى. ها شباب. 很好地完成了一个工作。集中注意力，命令即将下达。一座需要建造的建筑，没问题。有人会唱歌吗？技艺高超，准备。 准备接受。 大家听好，命令。技技艺高超。大家听好，命令即将下达。我这就着手修理。技艺高大家听好，我们要收。是，我已准。是，我已。集中注意力，命令。您需要我做什么？是，我已准备听。我们正在等待指令，村民。准备接。是，我。大家听好，命令。تعال نفتح بيبان تكفى. بطلت كم باب؟ حطيت بيبان، حطيت كل شيء. ولك كم باب؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بيبان خلود. ليش احس ان اللعبة قاعدة تعلق عندي شوي؟ انا load. خلاص سكر هذا ال task. ايوه الحين fluid، طفيت ال wallpaper engine على الفاضي شغال. خلو يبدك تبني wonder ثانية. من صدقك ما في double. انا الحين ماخذ ال site بعد، ماخذ ال site وتشوف كم relic عندي. 5 6 6 relic. شنو بعد ابي؟ كل شيء عندي والله. هجوم حبيبي هجوم. Okay. شنو عبالي بيقدر يدش؟ مغري ها؟ صدق كذا؟ انا مشكلة ما عندي مكان حق شو اسمه. يموتون. 准备。是，我已准。我们正在等待指令。是，技艺高超，大家听好，命令即将下达。 يبيلنا شو اسمه. 集中注意力，命令即将下，大家听好，我们要收到命令。 يبيلنا هذا شو اسمه 集中注意力， آه 将下达。 نسيت والله، كنت بقول شيء بس نسيت. هذا 技艺高超，准备接受。 ايه يبيلنا مدافع نطق من بعيد. كفو كفو. يلا على ما تعيدون الصفوف وتضبطون الامور، بس ما ادري كذا ترى. انا قاعد دمرت 4 مدافع العثمانيين. انا ابي بس اكسر هذا الطوفه، ابي اكسرها بس ماني قادر من كثر جيشي، ماني قادر اطلع شو اسمه. 在等待指令，村民。我会确保他变得很好。 خلود حمود تبون موارد؟ خشب وذهب. انتوا قاعد تشوفون ال live، شنو تبي يقول؟ بس نبي مدافع، نبي مدافع، نبي نكسر الطوفه. 工程 K 准备好了，马上完成任务。十字攻即将就去做。 انا بسوي هجوم ثاني الحين. 工程 K，工程 K 移动中。 大家听好，我们要收到命令了。我知道自己在干嘛。村民就是那。 我在听听命于你。工程 K 已就绪。天后太平，我会依照您的指挥行动。 我们正在等出发，不要胡闹了。大家听好，命令即将下达。大家听好，命令即将下达。 ايوه بس بطل الباب، جيشي واقف، بس بطل الباب. 你需要我做什么？一座需要建造的建筑。 انا قاعد اضحي بجمالي علشان يمشون وراي. ايش رايك حمود؟ يلا باقي 4 دقائق على الوندر. حمود وين؟ حمود شوفه ساكت. مندمج قاعد يهجم. ها؟ وينك؟ ما لاهي بام الدفاع ما ادري. ولا كان اللعبة قاعد تعلق عندي من كثر ال. حجارتهم وانا ورا. 让他们感受我们的怒火吧！开火，不要打偏。对接地工程器有何指令？提示：已准备好执行命令。关于你们要不行令，我知道我的职责。工程器已就绪。 والله كنت حاسس انك بتسوي شي بس مو علي انا. تعال تعال. احلف انت ومنجنيقاتك يلا. باقي دقيقتين. لا بس وين خلاص حبيبي. انسى. ال archer تدري شنو ملعوزهم على السور؟ انا بس ضايق خلقي ابي اخذ ال site بس، هذا ابي اخذ بس. لا تطمع ترى. انا بدي ال site. ولا تدري شنو سويت فيهم ال archer من على السور؟ خل قلاعكم تنفعكم. لا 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 تضحك بالجيش، لا تضحي لا تضحي لا تضحي. خله خلاص حرام، ما بقى الا دقيقتين. يلا. بس كلكم وضعية دفاع خلاص. صبوا شاي صبوا شاي. ايه صب شاي صب شاي. عيدان انت فوق ما سكرت عيدان صح؟ وين فوق؟ اذا تقدر تروح من صوب الفوق ما اتوقع، لان جربت هني لا كنت بصك بس كانوا موجودين هم وهدم ال window. تخيل والله، تصدق هذه اهانه هدمها. follow والله block اعطيه والله. قوية. ترى عيدان مفتوح هني المكان كثير. وين؟ إيه، ما رايكم لما يصير 30 ثانية نهجم كلنا مرة واحدة. ما يقدر يطلع عمي، ارجع وين رايح حبيبي؟ وين؟ شوف السور عيدان تكفى، شوف السور زدان. اوف اوف طشرتهم مسكين. يعني جاي من هني، تعال حياك الله، تعال تعال. ايه اخر 40 ثانية الحين. ما انسى يمر عمي، شوف ال archer فوق. ولكم فول، شوفوا شوفوا شوف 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 المنظر. حمود بال live، شوف شوف شوف. والله archer اتي حلوين. ايه شوفوا شوفوا. بس 10 ثواني، 10 ثانية. عندي 100 جيش و100 عمال، العم 100 ما قدرت اذبحهم. خليناكم تسخنون بشويش. ايه لا بس ترى اذا بنباريهم نخليها باكر يا جماعة. باكر ايه. ليش؟ دوام دوام. الله اكبر. دوام. انتم الحين معانا بالشنو؟ يقول idiot gameplay. والله يا ابو خالد دوام، والله لو مو دوام حاضر نقعد لك للصبح، بس دوام تدري بعد نقوم من خير الله. صدق نسيت عبالي يجي. باكر باكر ان شاء الله نتجمع كلنا بال Discord. لا والله ما ينفع كلش كلش. الحين جالسين ننتظر. اي والله ابو خالد تو ماكل كنتاكي ناطرنا. بعد ندور شو game، لو مو داشين game احسن. ما كيفكم ما كيفكم يلا دشون يلا، انا عادي الموضوع عندكم. يلا كيفكم يلا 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 خاطرنا. سحبنا حمود. بس لحظة خليني اوقف هذا. عيدان نزل شاشتك عيدان. ويه الحين هذول اللي قاعدين يشوفون ال live don't see live. لا لا لا، عيدا ماكو don't see live. انا من بعد ما غشيتني انت قبل. انا غشيتك؟ ما غشيتك. لا، حديث ضعيف، حديث ضعيف. عندك هذا يا ما don't talk.